Bonjour, salam alaikum. Donc, في هاد لا فيديو غادي نشوفوا معكم كيفاش نبوستيليو لي زوفر دومبلوا ديال البنك الشعبي. دونك داز بزاف ديال الوقت ما عمري حطيت شي فيديو بحكم ندير بزاف ديال لي زونغاجمون، مي غادي نحاول ما امكن كل شويه نحط لكم فيديو جديد ان شاء الله. دونك كيما ديجا قلت في هاد لا فيديو غادي نشوفوا كيفاش نبوستيليو لي زوفر دومبلوا ديال البنك الشعبي، وفي دي زوتر فيديو غادي نشوفوا دي زوتر بنك بيان سور، حيت بزاف ديال لي بنك دابا اولا لا بلو اولا كلهم كيديروا واحد لا كانديداتور ولا لي زوفر دومبلوا ديالهم كيديروهم سور انترنت، ولا كانديداتور كتكون حتى هي سور انترنت. يعني ديك الطريقه الكلاسيكيه ديال انك تبوستولي لواحد لوفر دومبلوا ما بقاتش. دونك سي بور سا خاصكم تعرفوا تبوستوليو مزيان باش ما تفلتوا حتى شي اوبورتونيتي بيان سور. دونك بلا ما نطول عليكم، اول حاجه غادي ندخلوا لهاد السيت هذا اللي غادي نخلي لكم في الديسكريبسيون تحت هاد لا فيديو بيان سور، ديال لا بنك سنترال بوبولار candidature.talent.soft.com. داكوغ، ملي غادي تدخل لهاد السيت هذا نورمالمون غادي تطلع لك هاد الانترفاس. فوالا كيما شفتوا معايا هنا كاينه البلاصه ديال لا كونيكسيون، سيتادير بور لي بيرسون اللي ديجا عندهم واحد اسباس كانديدا يقدروا يحطوا الايميل ديالهم هنا مع المود باس وغادي يدخلوا باش انهم يديروا البوستول. سينون بور لي بيرسون اللي ما عندهمش واحد اسباس كانديدا ما يمكنش يبوستوليو من غير الى كريا واحد اسباس كانديدا بيان سور. داكوغ، بور كريا واحد اسباس تقدر تكليكي هنا جو كري ان اسباس كانديدا، اولا تقدر تكليكي هنا ديال اسباس كانديدا بحال وكما كتشوفوا هنا راه كاينه اوفر ديسپونيبل. دونك غادي تهبط لتحت غتلقى لي زوفر اللي كاينين بور لو مومون، مثلا كاين اجون كوميرسيال اوم او فام انسي دو سويت. داكوغ سي تري بيان. وهنا الا كاينين بزاف ديال لي زوفر باغ اكزومبل وبغيتي تعزل لي زوفر بالضبط اللي كي كوريسبوند لو بروفايل ديالك، هنا تقدر تحط له يعني السميه ديال البوست باغ اكزومبل انجينيور كوميرسيال ولا جيستيونير د ريسك ولا شارجي دو كونت كونسي د كليونتيل انسي دو سويت على حسب البروفايل ديالك. هنا لو تيب ديال الكونطرا باغ اكزومبل، هنا تقدر تحط لو ميتي حتى هو، هنا تقدر تحط له ماروك ولا كازابلانكا ولا فاس تيازا انسي دو سويت. دونك سا ديبون على حساب لا ريجيون فين راك. اوسي هنا تقدر تسبيسيفيي لو نيفو ديتود او لا ديبلوم اللي عندك، باك بلس 3 باك بلس 5 انسي دو سويت، وغادي دير لونسي ما ريشيرش باش يعزل لك غير لي زوفر اللي انت انتريسي بهم بيان سور. مي اون تو لي كا دونك فاش كتدخل كتلقى هاد لي زوفر ديسپونيبل مثلا بحال هذا اللي كاين هنا. الا بغيتي تبوستولي تو دابور خاصك تكريي واحد ليسباس كانديدا بيان سور. داكور، دونك غادي نكليكيو على جو كري ان اسباس كانديدا بهذا الشكل. فوالا ملي كتكليكي نورمالمون كتلقى هاد البلاصه هادي كيعطيك جوج ديال لي زانترفاس، وحده جي ديجا ان اسباس كانديدا، يعني الا ديجا عندك راه تقدر تدخل نيشان، سينون جو كري ان اسباس كانديدا. هذا هو المهم بالنسبه لنا حنا دابا في هاد لا فيديو. دونك هنا كتحط الايميل ديالك، داكوغ كتحط الايميل ديالك، وهنا كتختار واحد المود باس سوبوزون تقدر دير مثلا من 1 حتى ل5 حيتاش مازال غادي تبدلو بيان سور. وهاد لا موديفيكاسيون ديال المود باس هي بمثابه يعني لا كونفيرماسيون ديال الانسكريبسيون ديالك. داكوغ، من بعد كتكليكي على جو كري ان اسباس كانديدا بيان سور. ابري غادي تدخل الايميل فاش يعني اللي كرييتي بهذا الكونت، غادي تلقى هذا الميساج هذا بحال هذا، تلقاه جايك لهذا الايميل هذا. دونك غادي تكليكي على كليكي سي باش تموديفي المود باس ديالك بهذا الشكل. اي فوالا، دونك هنا غادي يعطيك واحد لافاز فين غادي تموديفي المود باس. جو بونس غادي يعطيها لك هنا، جي ديجا كري ان كونت انا، داكشي علاش ما عطاهاليش دابا. دونك كيعطيك واحد البلاصه هنا كدير ان نوفو مود باس. داكوغ، يعني كتكتب غير واحد المود باس جديد اللي انت باغي تعقل عليه. سي تري بيان. من بعد ملي غادي تكري الكونت ديالك غادي تجي لهاد البلاصه وغادي تكونيكتا بيان سور. دونك هنا غادي تكونيكتا، ندير لا كونيكسيون بالايميل ديالي. الوغ من بعد ما تكونيكتا غادي تقدر تبوستولي لهاد لي زوفر هادو اللي كاينين. داكوغ، دونك غادي نورمالمون غادي نجيو لهاد البلاصه ديال اوفر ديسپونيبل. داكوغ، وغادي نهبطوا لهاد لوفر هادي اللي حنا مانتريسين بها بيان سور. اي فوالا، هنا غادي تلقاو بزاف ديال لي ديتاي على هاد لوفر هادي، كيفاش دايره، فين غادي تخدم، البروفيل دوموندي انسي دو سويت. داكوغ، دونك هادو هما لي زانفورماسيون اللي كاينين على هاد لوفر.
الفوق غادي تلقى هنا جو بوستول سيت اوفر. ملي غادي تكليكي عليها غادي يعطيك واحد البلاصه فين غادي تعمر لي زانفورماسيون ديالك. داكوغ هنا غادي تشوف لا سيفيليتي ديالك باغ اكزومبل مسيو مدام مادموزيل انسي دو سويت. هنا غادي دير السميه ديالك باغ اكزومبل عتبير ياسين فوالا. هنا السي ان ديالك لا كارت ناسيونال لا دات ديال لا نيسونس لا سيتوياسيون فاميليال tu es يعني سيليباتير ديفورسي ماريي انسي دو سويت. دونك هنا لا فيل فوالا التليفون. وهنا غادي دير ديرني ديبلوم اوبتونو او لا اون كور دوبتونسيون سا ديبون يعني نيفو ديال ديبلوم باك بلس 5 باغ اكزومبل. لا سبيسياليتي باغ اكزومبل نورمالمون فينانس دي مارشي غادي ندير فينانس باغ اكزومبل فينانسي بانك كوم سا. داكوغ تقدر ما تلقاش يعني لا سبيسياليتي ديالك اكزاكت مي غادي دير واحد لا سبيسياليتي اللي قريبه لها. داكوغ مزيان. هنا ليتابليسمون باغ اكزومبل يعني الاف اس جي اس ديال السويسي يونيفرسيتي محمد V كنسيت شي المهم على حساب انت فين كتقرا. مونسيون دو ديبلوم باغ اكزومبل لا دات دوبتونسيون. هنا غادي دير ليكسبيريونس بروفيسيونيل ديالك الى عندك. سينو الا ما عندكش خليها خاويه حيتاش كما كتشوف هنا كتكون واحد ليطوال يعني شي حاجه اللي هي بحال قلتي خاصك تحطها نورمالمون سوي اوبليجي. باغ كونطخ هنا ما كاينش واحد ليطوال دونك راه تقدر الا ما عندكش ليكسبيريونس بروفيسيونيل ما تحط والو هنا بيان سور. داكوغ دوزيام اكسبيريونس بروفيسيونيل عندك شي ستاج اخرى ولا شي تجربه اخرى انسي دو سويت. دونك تخوازيام الى اخره. فوالا هنا شنو غادي دير الفوق. هنا غادي تانسيري السي في ديالك مي تو دابور غادي تسميه سو بوزون. غادي ندير مثلا السميه ديالي وغادي ندير السيفي باغ اكزومبل. سميها من الاحسن السميه ديالك وسيفي غير باش ملي يطلع لهم دوكومون يكون واضح ماشي شي سميه عشوائيه. دونك انا غادي دير باركورير فوالا. الا درتي باركورير راه غادي تجبد السيفي ديالك من البيسي ديالك بيان سور غادي يكون سو فورما بي دي اف. وهنا رد البال انه ما يفوتش 500 كيلو اوكتي. داكوغ ابخي غادي دير اجوتي. هنا غادي تاجوتي حتى لا كارت ناسيونال ديالك ريكتو فيرسو بيان سور. هي انا ريكتو فيرسو. دونك غادي دير سي ان باغ اكزومبل مع السميه ديالك. وهنا غادي تامبورتيها نفس الطريقه كيما امبورتينا السي في. دونك غادي دير اجوتي. وهنا لو ديبلوم اوبتونو ديبلوم اللي عندك باغ اكزومبل غادي تحط يعني التصويره ديالو سكان سو فورم بي دي اف بيان سور. داكوغ هنا سي فوزافي يعني دي ستاج تقدر دير لاتيستاسيون ديال ستاج او لاتيستاسيون ديال الخدمه ديالك نفس الشيء. غادي تسميها مثلا اتيستاسيون ستاج بلوس السميه ديالك. هنا غادي دير باركورير باش تجبدها من البيسي ديالك. ورد البال انك ما تفوتش هذا العدد ديال لي كيلوكتي اللي طالبين. وغادي دير اجوتي. من بعد ما تسالي هاد لي زانفورماسيون ديالك كاملين نورمالمون غادي طلع ليك انغوجيستري. داكوغ اولا انفويي. هيا هنا لتحت غادي دير انفويي اي كوم سا غادي تكون درتي يعني اولا بوستوليتي لهاد لوفر دومبلوا بيان سور. دونك نتلاقاو في فيديو جديده مع بنك جديده. تهلاو اي بون كوراج.